لوك للمدرسة والجامعة والخدمة. كنفيقو الصباح ما كنقدو نديرو حتى شي حاجة. خليكم معايا ونوريكم هادشي بأقل ما يمكن 10 دقائق. ما تزابيوش. كوكو فيدات and welcome back to my channel. مرحبا بكم على فيديو جديد. اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم كيفاش توجدوا راسكم اقل ولا في 10 دقائق ملي تكونوا غاديين لافام، ملي تكونوا غاديين للمدرسه ولا ملي تكونوا غاديين للخدمه. احنا عارفين ما كنقدو فاش كنوضوا الصباح ما كنقدوش نوجدوا راسنا دغيا هكا بزربه. المهم كنكونوا مازال فينا الناس ما قادين نصوبوا حتى شي حاجه. اليوم غادي نوريكم معايا كيفاش توجدي راسك في 10 ديال الدقائق. خليكي معايا. اول حاجه غادي نديرو هي غادي نجمع شعري بيان سور. بعدا قولوا لي كيفاش درتكم التقطيعه. راني مشيت عند الكوافور ديالي وقطع ليا شعري، قد ليا ووريتو كيفاش يصوب ليا حتى خليت جهه قصيره وجهه طويله. المهم درت بحال كافي بلونجي، هي ماشي كافي بلونجي، المهم قصرها عادي. المهم غادي نجمع شعري وغادي نبدا. اهم حاجه غادي نديرو الناس هنا غادي نغسلو وجهنا. المهم كنغسلو بشي برودوي ولا شي حاجه. شوفوا نتوما باش كتغسلو. اهم حاجه الناس كنغسلو وجهنا. بعد ما كنغسلو وجهنا كندهنو وجهنا بكريم هيدغاطون اللي غنديرو لوجهنا. راكم عارفين دابا الوقيته ديال الشتا كيكون الوجه شويه ساحب، كيكون شويه ناشف. على غادي نديرو شي شويه ديال كريم ديال الترطيب. ندهنو مزيان، نديرو بحال هكا باش تفيقو مزيان الناس. اكيد ضروري كريم ديال الترطيب. واو. وإلا عندكم سيروم ديروه مور كريم الترطيب. انا ما عنديش سيروم، انا غادي ندير اكران سولير. من بعد ما كندهنوا وجهنا بلا كريم هيدغاطون كنديروا السيروم. الا عندك ديري، الا ما عندكش ديري اكران سولير. دابا غادي نديروا اكران سولير. ضروري الاكران سولير، يا كان في الشتاء يا كان في البرد يا كان في الصيف، ضروري حيت اصلا كتكون الشميشه واخا كيكون الغيام وداكشي كتكون الشميشه من تحت الغيام. ضروري خاصك ديري الاكران سولير. ومن بعد ما كنساليو ليكران سولير كنديرو يا اما البلاش يا اما بنتين. المهم نتوما شوفوا لي كترتاحوا له. انا غادي نجرب دابا بنتين ما عرفت. المهم ونديرو شويه فمنا العجله كيعطي واحد لافي ناتشوريل. البنات هذا بحال ميك اب نو ميك اب وهو سريع. نزيد شويه نديرو هكا باش يجي بحال احمر ديال طبيعي. نديرو هكا. اكيد غنديرو صافونا غادي نبلانديه مزيان. البنات عندكم اختيار، يا اما ديرو كونتورينغ يا اما ديرو بلاش، يعني
المهم لكم الاختيار. المهم انا درت الاخر. دابا غادي ندوزو للماسكارا ولا الريسيل. غادي ندير الريسيل اللي كنستعمل. يمكن لكم ديروا ايلاينر، يمكن لكم ديروا شي لون خفيف فوق عينيكم، ولكن انا كنقول لكم زعما الا كنتم مزروبين شنو ديروا. المهم غنديروا ماسكارا. Just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me. ساليت دابا الماسكارا. غادي ندوز الحجبان يمكن لكم تمشطوهم. الا كنتو كتمشطوهم الا ما كنتوش كتمشطوهم غادي نطراسيهم اونصومبل. خليكم معايا. ومن بعد ما سالينا الريسيل غادي نصوبو الحجبان غنمشطوهم اونصومبل معاكم. المهم غنديرو داكشي خفيف ضعيف. جا هاد ليفت زوين في الوجه. كتحسي بالوجه ديالك نقي ورطب وجبي والملمس ديالو واعر. يمكن لكم ديروا ايلاينر كما قلت لكم، يمكن لكم ديروا ريسيل بالالوان زراف. المهم vous avez le choix. انا درت داكشي دغيا. فوالا البنات انا صورت حجبان. ابخي كندوزو الغوج عليف. ممكن كديري غوج عليف، ممكن كديري اي غوج عليف بغيتي، ولكن انا كنفضل كلاص هكا في الصباح. المهم انا ندير الكلاص ونرجع لكم. بداية من بعد ما درت الكلاص دابا غادي نمشيو للشعر. كما كتشوفوا انا الشعر ديالي دابا هابط شي شويه، جاي ليس ما عندوش فوليوم. المهم عندي لكم واحد الحيله. الا عندكم شامبان سيك عطشو وتخليوه واحد نص دقيقه ولا دقيقه وتصوبوه. انا ما عنديش شامبان سيك، شنو كندير باودر ديال الاطفال، بوربو اللي كنقول له حنا بوربو. انا نوريكم دابا ها هو. البنات كنديروه لايك ذس. وكنخليوه واحد نص دقيقه. غادي نصوبوه بحال هكا. ها كيولي فيه الفوليوم وما كيبقاش ليس وما كيبقاش فيه ديك الزيت هذاك. كيعطي واحد الفوليوم من غير ديك الزيت اللي كيكون فيه كيحيدو وكيعطي فوليوم. ملي كنساليو الشعر ديالنا اكيد كندوزو ليدغاتاسيون ديال لوكو. كنديرو يديداتنا ديال كريم، نابورت كال كريم، اي كريم كيما كان. فوالا. و ابخي كنديرو فكروني كنديرو اكيد الديودورون او السيك. ضروري البنات قبل ما نخرجوا خصنا نديروه. فوالا هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى يكون فاتكم شي حاجه، نتمنى يكون انه نال الاعجاب ديالكم. فوالا جاء هذا الميك اب ولا هذا الشيء بحال ميك اب نو ميك اب. فوالا هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. ما تنساوش انكم تدعموني وتخليو لي لي لايك او لي كومونتير. واول مره تشوف الفيديو ديالي ما تنساش دير لي جيم او كومونتير. السلام عليكم، تصبحوا على خير، سلامه.